هنا من صنعاء اليمن تسأل تقول: هل للمريض والمسافر والحامل والمرضع أن تفطر في نهار الصيام دون أن تسبق نية مبيتة من ليل هذا الإفطار؟ أما المريض فقد يصيبه المرض في النهار ويضطر للإفطار، فنعم له ذلك إذا كان ذلك المرض يجيز لصاحبه أن يفطر. أما إذا كان ذلك المرض خفيفا كالزكام عند غالب الناس وكوجع الأسنان أو ما شابه ذلك، فهذه الأمور ليس لذلك الشخص أن يفطر بسببها. أما السفر، إذا أصبح الإنسان في سفره أو أصبح في وطنه ثم سافر، هل له أن يفطر؟ في ذلك خلاف. بعض العلماء يقول ليس له أن يفطر في النهار بعد أن كان قد بيت نية الصيام وأصبح صائما، وبعض العلماء قال له ذلك. وبعض العلماء فرق بين المسافر الذي أصبح أو بين الشخص الذي أصبح في السفر وبين الشخص الذي أصبح في وطنه ثم سافر، فأجاز للأول دون الثاني، والقول بالجواز هو القول الصحيح. وأما الحامل والمرضع إذا احتاجتا إلى ذلك في النهار فهما بمثابة المريض. أما إذا لم تحتاجا إلى ذلك الحاجة الماسة فينبغي لهما أن تواصلا الصيام، وإذا أرادتا الإفطار إذا كان يسوغ لهما ذلك طبعا فيكون ذلك في اليوم التالي. فالحامل ليس لها أن تفطر مطلقا، وإنما إذا كانت تحتاج إلى ذلك إما لضعفها أو لضعف جنينها، وكذلك بالنسبة إلى المرضع إذا كانت تضعف بذلك أو كان ينقص حليبها وتحتاج إلى ذلك، فالحاجة تقدر بقدرها، والله أعلم.